الصهيوني بده ايانا كلنا نموت، لا شايف لا سني ولا شيعي، شايف عربي قدامه، حتى مش شايف مسلم، شايف عربي بده يقتله وينهيه، ونحن عم نتخانق عشان واحد سني وواحد شيعي. غباء، هبل أنا بقول. وكتير قالوا لي لا، إنه ما تحكي بالسياسة، ما تحكي بغزة، ما تحكي بدينك، خبي خبي عشان الشغلة. ما بيعني لي، ما بيعني لي لا الدعايات، ولا بيعني لي حكي العالم، ولا بيعني لي شيء. بيعني لي إنه أنا ما أخسر my identity، نفسي. هيدي عندي إياها so important، عندي إياها مزروعة فيي، ولا بكره أي حدا، بس ليش أنا لازم أخبي my identity؟ This is me. أنا مسلمة شيعية. This is what I believe in. أنا بآمن بمحبة أهل البيت، أنا بآمن بقصة كربلاء، أنا بآمن إنه لازم نحكي عن الظلم. الظلم عم يصير هلأ بمجتمعنا، عم يصير هلأ بغزة، عم يصير بفلسطين، وهن سنية.